أهلا حبايب، اليوم راح نسوي كفتة اللحم بالبيض، طبق كلش طيب. هاي عندنا نص كيلو لحم مفروم، بس نحط عليه نتبله بملح وكركم وفلفل أسود. هاي التتبيلة راح تعطيها طعام كلش طيب. وإذا تحبون أنا وياكم ومحسوني من سفرة عراقية، واللي يحب يتابع قناتي يشترك. هاي هنا راح نخلي بيضة واحدة على اللحم، ونحط عليه شوية قليل من الطحين، يعني بس تصير العجينة قوية متماسكة، ونعجنها. طبعا هذا الطبق كلش صحي ويفيد أهل الرجيم واللي يسوون دايت. هاي هنا عندي بيض سلكته وقشرته على جهة خليته. هاي اللحم ورا ما عجنته راح أسويه دوائر، وأحط بكل قطعة بيضة واحدة وألفها شلون يعني طريقة الكبة، وألفها وبعدين ألوثها شوية بالطحين. كل الكمية راح أسويها عندي بنفس الطريقة. هاي عندي ورق سيليفون مقطعته وأحطها بداخل ورق السيليفون، بس شنو ملاحظة هنا لازم تنتبهين تغلفيها كل زين على مود بعدين ما يدخل لها الماء أثناء السلق، يعني بعدين راح تشوفين الطريقة تابعيها وياي. هنا كل الكمية راح نسويها نفس الطريقة. تفيد مثل ما قلت تفيد أهل الرجيم واللي يسوون دايت، لأن ما بيها دهون نسبة قليلة، ووجبة صحية ومغذية تعتبر بنفس الوقت. هنا راح نغلف كل كرات اللحم بنفس الطريقة. هاي صارت عندي يعني نص كيلو لحم سوالي 9 قطع. هنا ماي حار يغلي، أحط عليه ملح وأغمس هاي الكرات اللي سويتها بالمي، كلها راح أخليها. هنا شلون راح يعني أعوفها تقريبا 10 دقائق ربع ساعة إلى أن يستوي اللحم وتنضج. شلون هنا أنا راح أعرف الكبة استوت؟ يعني مو أعوفها نص ساعة لا، هنا راح عندي طريقة استعملها. شوف شلون هاي عفتها 10 دقائق، يعني الطوف من ادوسها لجوا. هي بالبداية من خليتها لجوا صارت، بس بعدين استوت الطوف الكبة اللي فوق صعدت، يعني هاي من علامات الاستواء. هاي هي وصلت لهاي المرحلة اني اطلعها. هنا عندي بصل شرائح خليت عليه سماق كلش طيب ويا هذا الاكلة اللي دا اسويها. هناك ورا ما انسلق اطلعه ابرد 10 دقائق، مو رأسا اطلعه واستعمله، لا لازم يبرد شوية 10 دقائق. وهنا راح نقدمه ويا راح نفتحها قدامكم مثل ما تشوفون. ابد ما تنفتح، قلت لك اهم شيء من نلف السيليفون نحاول نلفه زين عند ما يدخل مي داخل الكفتة. شلون طلعت حلو، ابدا ما انفتحت وشكلها كلش يعني حلو، شلون كلش حلوة. قلت لك اهم شيء ما يدخلها مي. هنا هاي من نقطعها شوفوا شكلها شلون حلو، هاي شكلها كلش طيب وحلو. يعني اللي ما يحب دهون ياكل يعني ونسوي دايت، يعني هاي الأكلة كلش تناسبه. هنا راح أقدمها ويا الخضروات، عندي شرائح الليمون والبصل بالسماق، يعني وأي نوع تفضلون من الخضار هاي بقى يمكم. وعندي هذه بقت يعني أبقيها بالسليفون، الكمية اللي ما أحتاج أستعملها أبقيها على جهة، وقت الاستعمال أفتحها من السليفون وأستعملها، ما أفتحها كلها وأعوفها. وإن شاء الله الطبق يعجبكم يا رب، واللي عجبه هذا الفيديو يشترك بالقناة عمود يوصل له كل جديد. لا تنسون اللايك والاشتراك حبايبي، ومع السلامة.